هذه القصيدة من كلمات الشاعر صالح جمل الغيداني، آداء المنشد، صوت الهواجر سعد الهاجري. والصبر يحرق ضميري قبل يوفيني، يا ضيقة البال طال الوقت وارهقني. والصبر يحرق ضميري قبل يوفيني، أكبر دليل أن طول الصبر محرقني. شرود ذهني عن السائل يكفيني، يسألني الشخص واسمع مري تسبقني. على الإجابة لغيره تحكي يديني، ما منتبه واعتذر له ما يصدقني. يقول مقصدك ما ودك تحاكيني، وهذا سؤال من الأغلب يلاحقني. أحد يخف الزعل واحد يباديني، وخالق الكل وامشي بأمر خالقني. وإن جات حسنة عساها في موازيني، بحر الهواجيس والتفكير مغرقني. حتى رسول العنا دايم مخاويني، أصبحت أسير العنا وأقول يعتقني. رب خلقني وما جا منه يرضيني، واللي يقول ان رايه ما يوافقني. ويقول عاشق وحب البيض مشقيني، اقول خليك بحالك لا تعلقني. من توكيل علي ولا موصيني، لو المدى عشق شخص وشخص يعشقني. يشقيني يشقيه شي بينه وبيني، إن قلت أحبك كلامك ما يضايقني. الجرح جرحي ودمع العين من عيني، عن الحقيقة ظنوني ما توهقني. من طبعي الصدق والإسلام هو ديني، خلاصة القول يا رزاق ترزقني. بالفرصة اللي تعوض ماضي سنيني، إلى متى لحظة الضيقات رافقني. يا سامع الصوت